لو جاي لك فرصه شغل بره بلدك فما تخليش الفلوس اول حاجه تفكر فيها. اول حاجه انت محتاج تفكر فيها هي اصلا الفلوس اللي انت هتحوشها في البلد دي. هل فعلا هتعرف تحوش مبلغ كويس؟ والمبلغ ده لو قارنته بالوضع بتاعك الحالي في بلدك، هل فعلا المبلغ ده هيكون اعلى وهيستحق السفر ولا لا؟ تاني حاجه انت محتاج تعرفها، تعرف اصلا البلد اللي انت رايحها دي ايه نظامها، خصوصا طبعا مع عاداتك وتقاليدك وثقافتك ومع الديانه بتاعتك او دينك نفسه. فتشوف هل الدوله دي هتقدر انك تعيش فيها حياه مرتاحه، خصوصا لو انت مثلا خدت ولادك ومراتك وعشت فيها، هل هتبقى عايش فيها مرتاح وعارف تعيش فيها؟ ثالث حاجه هي انك تشوف اصلا الوظيفه اللي انت طالع عليها، هل انت هتبقى مرتاح في الوظيفه دي؟ وهل تبقى مرتاح مع الشركه اللي انت هتروح تشتغل معاها ولا لا؟ فمحتاج انك تجمع فيدباك عن الشركه دي وتشوف هل الناس اللي شغالين فيها شغالين فعلا ومرتاحين وبيدوا فيدباك كويس، ولا كل الناس اللي شغاله فيها محتاجه تمشي. لو عجبك المحتوى ما تنساش تتابعنا على اليوتيوب وعلى صفحاتنا على السوشيال ميديا. معاكم محمد خالد والشوفتات.